مدرسة الإعدادي بتاعتي هي أسوأ مكان روحته وأسوأ فترة قضيتها، والنهاردة أنا مش جاي أحكي المواقف اللي تعرضت فيها للتنمر أو بلطجة بعض الطلبة. أنا جاي أحكي كابوس أسوأ من كده بكتير. ذكرياتي مع مدرسين الإعدادي، وحقيقة أنا محتار أبدأ بإيه. أول يوم في المدرسة، لا محدش شرح حاجة وما كانش فيه تاخد نقعد عليها أصلا. تاني يوم في المدرسة، دخل علينا مدرس إنجليزي كان متضايق قوي، معرفش ليه، قام كل الفصل وسألنا شوية أسئلة شقية. متخيل؟ في تاني يوم وفي أول ثانية وفي أول حصة. يمكن المشكلة إنه كان بيسألنا بلهجة حادة ضخمة رسمية سريعة عنيفة بحيث ما تستوعبش السؤال فما تجاوبش. أنا مش عارف، قوم أقف. مش عارف تبقى تقوم أقف. هو فعلا الأستاذ وقف الفصل كله، بس برضه المشكلة مش هنا. يمكن المشكلة إنه راح لواحد من الواقفين وقال له بالنص: أنت بتاخد درس عندي؟ أنت بتاخد درس عندي؟ لا صح؟ يبقى هتسقط، والله هتسقط. أنا كنت واقف وقاعد بفكر إحنا لسه عارفينك النهاردة، هنلحق ناخد الدرس إمتى؟ وبعدين فضل يتجول فخورا في الفصل وبيسأل بعض الناس اللي استنضفهم وما سألنيش، مش عارف ليه. المهم كان بيسأل بعض الزملاء عن عائلته واسمه واسم والده ومهنته، وبعدين قابل واحد قال له: انت ابن الدكتور الاطفال؟ اطفال والله، ده ابوك حبيبنا. يالا امال وابوك عامل ايه؟ ده طبعا كان وسط نظرات من عدم الرضا، ويا ليت لنا مثل ما اوتي قارون انه لذو حظ عظيم. وبعد شويه قعدنا وبدأ يوصف لنا مكان الدرس ورسم تخطيط للشوارع المؤدية للطريق، وفعلا كل الفصل راح له، دحيحه مش دحيحه كله راح. بعد كده ما كانش في حاجة ملفتة للنظر قوي، غير ان كنت زي اللي خد تذكرة VIP شاملة النجاح في كل الامتحانات وفعل ما يحلو ليه داخل الكلاس، وانه كان بيدينا علامة في الامتحان وهو تغيير ترتيب الأسئلة، بمعنى ان سؤال الاختيار هتحله الأول في ورقة الإجابة بدل الدايلوج، وهكذا بقية الأسئلة. وكان من أهم الشروط اننا نزرق الورقة، حتى لو هتكتب السؤال تاني مكان الإجابة، وانت وحظك بقى، ممكن تقفل ممكن تنجح بالظبط، بس لازم هتنجح. المدرسين ما كانتش بترجع للعلامة دي زي مدرس العلوم وتنجحك عيني عيني. حصل مع المدرس ده بقى موقف مش ناسيه، وهو بيوزع درجات امتحان الشهر على الملأ وسط تفاعل وسخرية الطلبة لما واحد يجيب درجة وحشة: محمود صابر 2/20، محمد علي 0/20، محمد منصور 20/20. شاطر يا محمد. لحظة، محمد ده غشش بالحرف مني وانا درجتي لسه ما اتقالتش، يعني بالمايد انا هجيب 18 او 19 لو الحظ وحش. محمود احمد فايق، انا محمود احمد. شاطر يا محمود. 5/20 يا محمود. تمام، نرجع بقى لمدرس الانجليزي. لما اتقدمنا في العمر وفي مدرسة تانية وفي حصة ملهاش لازمة زي كل حصص الأنشطة، كان في مدرساية تلاتيناية كانت بتسأل: أنا عاوز أودي بنتي عند مدرس إنجليزي حلو. الطلبة فضلوا يقولوا لا على مدرسين محددين معينين، وهي مركزة وبتفكر: أنا معنديش غيرها وخايفة عليها قوي، إيه رأيكم في المدرس فلان؟ الطلبة بقى جابوا لها الجديد والقديم، وإنه مدرس وسخ وبيدي علامة ومش بيشرح وبيضغط على الطلبة وحكايات وروايات. انا بقى ما رضيتش اتكلم وكنت بضحك ومش قادر اكتم الضحكه، لان كنت عارف المدرس ده هو جوزها. معرفش ليه السبب اللي خلاها تخش الدخله دي، يمكن علشان تعرف راي الطلبه فيه، والغريب انها ما كانتش مندهشه وكانها عملت الحركه دي كذا مره وسمعت نفس الكلام، او انها شايفه ان الموضوع عادي، وفي الاخر قالت جمله: مش عاوزه تفرق دماغي، على العموم يا شباب انا مراد. طبعا الطلبه اتصدمت وانا اتفتحت في الضحك اكتر، وبداوا يقولوا: بس محترم يا ابله والله. وطيب نرجع لمدرسه الاعدادي مع مدرس الرياضه اللي ما كانش بيخش، لو خش ما بيشرحش. دخل حصة من الحصص وبدأ يتجول في الفصل وسط صمت رهيب، وبعدين قام مقوم واحد وسأله سؤال ومعرفش يجاوبه وضربه 4 عصيان. الواد خدهم من هنا وكان بيتلوم من الألم، كان ألم لا يحتمل. الصمت بدأ يبقى مرعب وكئيب أكتر، وكل واحد بيدعي بكل الأيمان اللي عارفها إن الأستاذ ما يختارهوش يقوم يجاوب على السؤال اللي بعده. وبدأ يقتل فينا بالبطيء على الهادي على البارد، بس فينا الرعب. واحد منا بيتسحب وبياخد ال4 عصيان يتعذب ويعذبنا معاه، والصمت عمال يزيد. أنا للأسف كنت واحد منهم، وأي حد ما كانش بياخد درس عنده كان واحد منهم. سألنا سمع النظرية التالتة. ايه هي النظرية التالتة بحق الجحيم؟ ضربني ال4 عصيان ودموعي سالت وايدي لسه بتؤلمني من ذكر الموقف، وبالمناسبة لسه فاكر الموقف كأنه امبارح. دي كانت وسيلة من وسائل الضغط علينا عشان دخل جنابه يزيد. عامة انا ما شفتوش تاني، هو جاي علم عليا حصة وكنا بنقعد نضرب بعض في وقت الحصص بتاعته. اما عن مدرس العربي ده فهو بصراحة كان طيب جدا وبيراعي ربنا، عشان كده كان بيسوق توك توك بعد الظهر. من الحاجات اللي كانت برضو بتهمني قوي ان اعرفها مين اللي عليه الاشراف النهارده من المدرسين، لان ده هيفرق طبعا. هعرف اطفش ولا لا، هطفش من اي بوابه وهتجول في الطرقه براحتي، ولا في مدرس هيجري ورايا بخرطوم ويحدفوا عليا كانه ساموراي بيحدف سيفه علشان في الاخر يحبسنا في فصل لا كان فيه تخت ولا مدرسين. عامة كفاية لأني تعبت، ولأن في مواقف كتير مش هحكيها لأنها غير مناسبة للعرض، ولأني مش واشي عشان أحكيها، بس لو قررت في يوم أحكيها هبقى محتاج مسلسل وثائقي. اعمل شير وقول لي إيه المواقف اللي أنت مريت بيها في الكومنتات.